السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو اليوم بخيوط المكرمية القطن برعاية جروب ناهد حمدي كروشيه ماركت. هسيب لكم اللينك الجروب في صندوق الوصف. هشتغل بإبرة مقاس 3.5 مليمتر عقدة البداية. عدد سلاسل البداية 10 سلسلة. هرتفع سلسلتين، وفي السلسلة التالتة بلف الخيط واشتغل غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية، ودي تعتبر أول غرزة في الدور. بشتغل سلسلة والف الخيط على الإبرة وتجاهل غرزة هتجاهلها وادخل في اللي بعدها في الحلقة الخلفية، واشتغل عمود بلفة. بشتغل سلسلة والف الخيط على الإبرة وتجاهل غرزة وادخل في اللي بعدها في الحلقة الخلفية منها واشتغل عمود بلفة. سلسلة الف الخيط على الإبرة، هتجاهل غرزة وادخل في اللي بعدها واشتغل عمود بلفة في الحلقة الخلفية. سلسلة ولف الخيط على الإبرة وتجاهل غرزة، وفي اللي بعدها في الحلقة الخلفية اشتغل عمود بلفة. نركز مع بعض. اشتغلت 5 عمود بلفة. الغرزة الأخيرة هي هتكون مركز منطقة التزايد، فبالتالي مش هشتغل سلسلة، هدخل في الغرزة الأخيرة في الحلقة الخلفية واشتغل عمود، وهبدأ أعلم بالماركر أول غرزة في منطقة التزايد اللي هي دي. في الدور الأول هشتغل في الغرزة دي 6 عمود بلفة. الأولى أنا اشتغلتها خلاص، هشتغل التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة. اشتغلت 6 عمود بلفة في الغرزة الأخيرة، 1 2 3 4 5 6. أهم حاجة هنعلم منطقة التزايد في البداية وفي النهاية، ده هيريحك كتير. هبدأ أشتغل عمود على عمود، وارجع أشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلتها في الجانب الآخر. سلسلة، ألف الخيط، وفي الحلقة الأمامية هشتغل عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة، بشتغل عمود على عمود، والسلاسل هي الفاصل. سلسلة اهي، بعد كده هيقابلني العمود، اشتغل
عمود بلفة. سلسلة وهشتغل آخر عمود. انتهى كده الدور الأول زي ما انتوا شايفين معايا. ده الشكل في الدور الأول. منطقة التزايد في الدور الأول 6 عمود بلفة. هبدأ الدور التاني، بلف الشغل. نركز مع بعض. هرتفع الدور التاني بغرزة عمود بلفة، ولكن بالطريقة دي. بدخل بالإبرة تحت حرف الفي واسحب الخيط واشتغل غرزة حشو وارتفع عليها سلسلة، وبكده ده يكون أول عمود في الدور التاني، عمود على عمود. هيقابلني السلسلة في الغرزة اللي بعدها، هشتغل السلسلة. هيقابلني العمود، هلف الخيط على الإبرة واشتغل عمود بلفة على العمود. سلسلة، هشتغل عمود بلفة على العمود. سلسلة، عمود على العمود. آخر سلسلة وهشتغل عمود على العمود. هنبدأ نشتغل تزايد الدور التاني. هنشتغل تزايد فوق كل غرزة، يعني غرزتين في كل غرزة. إجمالي عدد غرز منطقة التزايد في الدور التاني 12 غرزة. بشيل الماركر وابدأ اشتغل في أول غرزة 2 عمود في نفس الغرزة، يعني تزايد. وفي نفس الغرزة بشتغل عمود. أهم حاجة وضع العلامات، هتفرق جدا جدا لعدم التشتت. دي بداية منطقة التزايد. هكمل بنفس الطريقة على ال6 غرز. اتناشر غرزة في الدور التاني. هكمل الغرزة اللي بعدها عمود، سلسلة، عمود، وهكمل بنفس الطريقة للنهاية. عمود، سلسلة، عمود، عمود، سلسلة، عمود. وصلنا لآخر عمود، وحرف الفي الخاص بي بيكون راجع أو مايل لورا شوية. بلف الخيط وبتجاهل السلسلة، وفي حرف الفي التالي بشتغل العمود. منطقة الثبات هنا 9 غرز ثابتين مش بيتغيروا. التغيير بيكون في الغرزة 10 المتمركز فيها منطقة التزايد. بلف الشغل وبنفس الطريقة برتفع أول عمود في الدور الثالث، بدخل بالإبرة تحت حرف الفي واشتغل غرزة حشو وعليها سلسلة. ده كده أول عمود. هشتغل سلسلة وابدأ اشتغل العمود التاني، وهكذا.
إلى أن أصل لأول غرزة في منطقة التزايد. هبدأ تزايد الدور الثالث، وهو عبارة عن تزايد فردي. تزايد فردي، أول غرزة هشتغل فيها تزايد، الغرزة الأولى من التزايد بعلمها بالماركر، فردي، ودي بتكون وحدة تزايد الدور الثالث، تزايد فردي، تزايد فردي. وبكده بيكون إجمالي عدد غرز الدور الثالث في منطقة التزايد 18 غرزة. هكمل لحد ما انتهي من الدور الثالث وهرجع لكم تاني. وحدة تزايد الدور الرابع عبارة عن 2 فردي والتالتة تزايد، 2 فردي والتالتة تزايد. إذا إجمالي عدد غرز الدور الرابع في منطقة التزايد 24 غرزة. وبكده دي بتكون وحدة التزايد في الدور الرابع، فردي فردي تزايد. هنتهي من الدور الرابع وهرجع لكم تاني. هبدأ وحدة تزايد الدور الخامس، وهي عبارة عن فردي تزايد فردي فردي، فردي تزايد فردي فردي. إذا إجمالي عدد غرز الدور الخامس في منطقة التزايد 30 غرزة. وحدة الدور الخامس، فردي تزايد فردي فردي. هنتهي من الدور الخامس وهرجع لكم تاني. وحدة تزايد الدور السادس عبارة عن تزايد 4 فردي، تزايد 4 فردي. إذا إجمالي عدد غرز الدور السادس في منطقة التزايد 36 غرزة. تزايد ووراهم 4 فردي، 1 2 3 4. وبالشكل ده بتكون وحدة تزايد الدور السادس. هنتهي من الدور السادس وهرجع لكم تاني. كوني حريصة وانتي بترتفعي بعدد السطور بانك تفردي القطعة بايدك. وحدة تزايد الدور السابع عبارة عن 5 فردي والستة تزايد، 5 فردي والستة تزايد. إذا إجمالي عدد غرز الدور السابع في منطقة التزايد 42 غرزة. اشتغلت 5 فردي، الستة
هشتغل فيها تزايد. بالشكل ده بتكون وحدة تزايد الدور السابع. 1 2 3 4 5 فردي والستة تزايد. هكمل بنفس الطريقة إلى أنتهي من الدور السابع وهرجع لكم تاني. وحدة تزايد الدور الثامن عبارة عن 4 فردي تزايد 2 فردي، 4 فردي تزايد 2 فردي. إذا إجمالي عدد غرز الدور الثامن في منطقة التزايد 48 غرزة. أنا اشتغلت أول غرزة فردي، التانية، التالتة، الرابعة، واللي بعدهم هشتغلها تزايد، وبعد التزايد بشتغل 2 فردي. وبالشكل ده بتكون دي وحدة تزايد الدور الثامن. هنشوف مع بعض، أتمنى تكون واضحة. 1 2 3 4 فردي وبعديهم تزايد وبعدين 2 فردي. هكمل إلى أن أنتهي من الدور الثامن وهرجع لكم تاني. هبدأ وحدة تزايد الدور التاسع وهي عبارة عن 3 فردي تزايد 4 فردي، 3 فردي تزايد 4 فردي. إذا إجمالي عدد غرز الدور التاسع في منطقة التزايد 54 غرزة. هنشوف مع بعض. اشتغلت التلاتة الفردي، هشتغل التزايد، أربعة فردي. وبكده دي بتكون وحدة تزايد الدور التاسع. 1 2 3 فردي تزايد، 1 2 3 4 فردي. هنتهي من الدور التاسع وهرجع لكم تاني. هبدأ وحدة تزايد الدور العاشر وهي عبارة عن 2 فردي تزايد 6 فردي، 2 فردي تزايد 6 فردي. إذا إجمالي عدد غرز الدور العاشر في منطقة التزايد 60 غرزة. أنا اشتغلت 2 فردي، هشتغل التزايد، يليهم 6 فردي. وحدة تزايد الدور العاشر زي ما انتوا شايفين. واحد 2 فردي تزايد ويليهم 6 فردي، 1 2 3 4 5 6. هنتهي من الدور العاشر وهرجع لكم تاني.
دلوقتي هبدأ تزايد الدور ال11 والأخير، وهو عبارة عن 9 فردي وال10 تزايد، 9 فردي وال10 تزايد. إذا إجمالي عدد غرز الدور ال11 في منطقة التزايد 66 غرزة. دي كده أول غرزة فردي من ال9. 2 3 4 5 6 7 8 9. والغرزة ال10 بشتغل فيها تزايد بالشكل ده. بتكون دي وحدة تزايد الدور ال11. هنتهي من الدور ال11 والأخير وهرجع لكم تاني. انتهيت من الدور ال11، وعند آخر غرزة هبدأ خطوة جديدة. هرتفع سلسلة وهبدأ أشتغل في أول فراغ هيقابلني، فراغ العمود. بدخل بالإبرة واشتغل غرزة حشو، واشتغل كمان غرزة حشو. إذا من الواضح أمامنا إني هشتغل غرزتين حشو في كل فراغ. نشوف مع بعض. هيقابلني هنا بداية الشغل. شايفين غرزتين الارتفاع وجنبيهم أول عمود؟ بدخل بالإبرة تحت الاتنين واشد الخيط في الفراغ ده تحديدا، واشتغل غرزتين الحشو واكمل بنفس الطريقة للنهاية. وصلت للفراغ اللي قبل الأخير، بشتغل غرزتين حشو. هيقابلني آخر عمود زي ما انتوا شايفين. بدخل بالإبرة واشتغل غرزة حشو وكمان غرزة حشو. اشتغلت غرزتين الحشو في فراغ آخر عمود مع الاحتفاظ بالسلسلة الفاصل زي ما هي. برتفع سلسلة وابدأ أفرد القطعة بإيدي وأرسم حدودها. عدد غرز الحشو في المنطقة 44 غرزة. هقلب الشغل، وفي أول غرزة في الدور تحت حرف ال V هشتغل غرز حشو عادية جدا على السطر كله. بنفس الطريقة هشتغل غرز حشو رايح جاي 6 سطور. اشتغلت 6 سطور من غرز الحشو، 1 2
3 4 5 6. دلوقتي هبدأ أرسم حدود القطعة بغرز الحشو. بقف عند آخر غرزة اللي اشتغلت فيها غرزة حشو، وفي نفس المكان بشتغل غرزة حشو، ودي بتسمى منطقة الكورنر أو الحواف. الفراغ التالي زي ما انتوا شايفين بدخل بالإبرة واشتغل غرزة حشو. في رسم حدود القطعة تحاولي ما تشديش ايدك. الفراغ اللي بعده بدخل بالإبرة واشتغل غرزة حشو، وكوني حريصة انك توضحي شكل غرزة الحشو، بمعنى ان الضلعين يكونوا واضحين وباينين. الفراغ اللي بعده بنفس الطريقة. شايفين الشكل بيكون ازاي؟ الغرزة الأخيرة في الفراغ الأخير غرزة حشو. مجموع الغرز هنا 6 بحكم ان احنا اشتغلنا 6 سطور في المنطقة العليا. نعد مع بعض: 1 2 3 4 5 6. هيقابلني غرز الفراغ، وبطبيعة الحال هشتغل فيها غرزتين حشو وليس واحدة. 1 في نفس الفراغ، 2 الفراغ اللي بعده، 1 2. وصلت للفراغ الأخير هشتغل فيه غرزتين حشو. نركز مع بعض. معانا 6 في البداية، ومعانا 8 في الفراغات. الغرزة التاسعة هي العمود اللي قبل منطقة التزايد مباشرة، اهو بشتغل فيه غرزة حشو تحت حرف الفي. هكمل غرز حشو على منطقة التزايد بالكامل، ولكن مع وضع العلامات. هكمل بالطريقة دي في منطقة التزايد كاملة إلى أن أصل للجانب الآخر من القطعة، وهرجع لكم تاني. وصلت للجانب الآخر، هشتغل في الغرزة اللي في منطقة التزايد وهرجع العلامة. العمود التالي بشتغل غرزة حشو عادي، وهبدأ أشتغل غرزتين حشو في كل فراغ زي ما عملنا في الجانب الآخر. هبدأ أشتغل غرزة حشو في كل فراغ، وده ناتج عن عدد سطور غرز الحشو وهي 6. إذن إجمالي عدد غرز المنطقة 6 غرز حشو. هشتغل الغرزة السادسة والأخيرة في نفس مكان الغرزة الأولى من الدور هنا أهي، ودي بتكون الغرزة السادسة والأخيرة.
وبكده يكون انتهى جانب من جانبين القطعة. دلوقتي أنا بفصل الخيط وهبدأ أفنش القطعة بشكل احترافي من خلال إبرة التنظيف. شرحت الطريقة في أكتر من فيديو على القناة، من برا لجوه تحت حرف الفي، ومن جوه لبرا في منتصف حرف الفي. وبكده القطعة تكون اتفنشت بشكل احترافي وواضحة تماما. ده بيكون الشكل النهائي. مقاس الشنطة: الطول 22 سنتي والعرض 27 سنتي. وطبعا أنا اشتغلت القطعة التانية من الشنطة بنفس الطريقة ونفس الخطوات ونفس التكنيك، وبالتالي ادتني نفس المقاسات زي ما انتوا شايفين قدامكم في الكاميرا. عشان أحدد عدد غرز البداية في قطعة الربط لازم أعد الغرز كويس. دي أول غرزة من الستة اللي اشتغلتها، 6 غرز حشو، و8 فراغات، وغرزة اهي الخاصة بالعمود. إذا إجمالي عدد غرز المنطقة الكاملة هنا 15، وفي الجانب الآخر 15، إذا 30. ومنطقة التزايد الكاملة 66، إذا إجمالي عدد غرز سلاسل البداية في منطقة الربط 96 غرزة حشو. عقدة البداية: عدد سلاسل البداية 96 سلسلة. انتهيت من عمل 96 سلسلة. هرتفع سلسلة واقلب الشغل، وهبدأ أشتغل في حلقات خلف السلسلة. شايفينها؟ بدخل بالإبرة تحت الحلقة خلف السلسلة واشتغل غرزة منزلقة، واللي بعدها بنفس الطريقة غرزة منزلقة. هشتغل عدد 10 غرزة منزلقة وهوقف. انتهيت من عمل 10 غرزة منزلقة في الحلقات خلف السلسلة. الغرزة اللي بعدها هشتغل في الحلقة خلف السلسلة غرزة حشو. هشتغل عدد 76 غرزة حشو. أكيد ملاحظين فرق الارتفاعات. في بداية القطعة بشتغل 10 منزلقة، والمنطقة اللي في المنتصف بشتغل 76 غرزة حشو، وفي العشرة الأخيرة هشتغل 10 منزلقة. هوصل للأخير وهرجع لكم تاني. انتهيت من شغل 10 غرز منزلقة في الجانب الآخر. ارتفع سلسلة واقلب الشغل. هبدأ ارتفع السطر التاني. في أول غرزة هتقابلني، وفي أول 10 غرز
هشتغل برضو منزلقة، ولكن ازاي؟ بدخل بالإبرة تحت الحلقة الخلفية من الغرزة مع الحلقة الأمامية في الغرزة المقابلة في السطر السابق. معايا 3 حلقات على الإبرة، بسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات بغرزة واحدة منزلقة برضو، ولكن منزلقة من 3 حلقات. اشتغلت 10 غرز منزلقة. ببدأ أول غرزة من غرز الحشو، الحلقة الخلفية منها مع الحلقة الأمامية من الغرزة في السطر السابق. معايا 3 حلقات على الإبرة، بسحب الخيط واخرج من 2، واسحب الخيط واخرج من 2 بغرزة حشو. الغرزة تم شرحها على القناة في فيديو سابق، هحط لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. منطقة المنتصف هتكون بغرزة الحشو، والحواف بغرز المنزلقة. فضلت اشتغل الطريقة دي في منطقة الربط لانها بتدعم القطعة بشكل كبير وما بتكونش فراغات. برتفع سلسلة واقلب الشغل. لو ملاحظين ان ده كده يعتبر السطر الاول. السطر الاول بالنسبة لي في الغرزة دي هي ان ضلعين غرزة الحشو يكونوا واضحين قدام عيني. ده كده السطر الاول. هستمر بالارتفاع بنفس الطريقة ونفس الخطوات ونفس التكنيك، 5 سطور يكونوا مطابقين للسطر اللي انا مشاور عليه ده، الحلقة ونازل منها الضلعين. ده كده يعتبر اول سطر انتهيت من العمل عليه. هشتغل كمان 4 سطور وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل 5 سطور من غرزة الحشو، وزي ما انتوا شايفين تدرج الارتفاعات 5 سطور. حابة اقيس معاكم عرض المنطقة كام بالسنتيمتر. حوالي 4.5 سنتي. لو عندك الرغبة في تدعيم الشنطة بالفوم فده أنسب وقت تقدري تدعميها بيه، وده بيكون قبل خطوة التشبيك، ولكن أنا في الفيديو مش هدعم. دلوقتي هبدأ مرحلة تشبيك ال3 قطع ببعضهم. هبدأ مرحلة التشبيك. على القناة شرحت أكتر من طريقة لتشبيك قطع الشنطة أو تشبيك الوحدات، ولكن أنا في فيديو النهاردة هستخدم طريقة غرزة المنزلقة. أول غرزة هنا ما هي إلا ثبات بداية الشغل فقط، وببدأ أتبع طريقة المنزلقة في اتجاه العمودي، بمعنى بدخل بالإبرة تحت حرف ال V من القطعة الأساسية، وفي اتجاه عمودي بدخل بالإبرة تحت الحلقة من
قطعة الربط واشتغل منزلقة. هحط لكم رابط الطريقة في صندوق الوصف لتسهيل الموضوع. أتمنى الصورة تكون موضحة بشكل كبير. بدخل بالإبرة تحت حرف ال V في القطعة الأساسية، وفي اتجاه عمودي بدخل بالإبرة تحت الحلقة من قطعة الربط واسحب الخيط واخرج من جميع الحلقات بمنزلقة. أهم حاجة في منطقة ربط الثلاث قطع ما بنشدش ايدنا نهائي. انتهيت من تركيب جانب من جوانب الشنطة. زي ما انتوا شايفين الشكل الخارجي بيكون ازاي. غرز المنزلقة، الشغل نظيف جدا والفينش هايل. في المرحلة دي ببدأ أركب الأكسسوارز القطع وبوزعها بشكل متساوي في منطقة الربط. تقدري تحطي مسامير، تقدري تحطي أكسسوارز حسب الرغبة. هنتهي من تركيب الأكسسوارز وتشبيك القطعة التانية من الشنطة وهرجع لكم تاني. استهلكت 250 جرام من خيط المكرمية القطن. انتهت مرحلة تشبيك جوانب الشنطة. ركبت حلقات من خلالها بيتم وضع يد الجلد. الاكسسوارات زي ما انتوا شايفين على مسافات متساوية. الاكسسوارات الأمامية على مسافات متساوية، واليد الجلد. في الوقت ده في 3 طرق للبطانة. الطريقة الأولى هو إنك ما تبطنيش الشنطة خالص. أما الطريقة التانية هو إنك تبطني الشنطة بشكل كامل من الأعلى إلى الأسفل، وبالتالي الفراغات هيتم تغطيتها. أما الطريقة التالتة والأخيرة واللي أفضلها هو إن البطانة تبدأ من هنا، من منطقة التزايد فقط، وبالتالي الفراغات ومنطقة ما يسمى بالشبك هي اللي هتكون ظاهرة، وده الترند حاليا. الإضافة الأخيرة وهي تركيب السوستة، شرحتها في أكتر من فيديو على القناة، هحط لكم الرابط في الديسكريبشن بوكس. لو عجبك الفيديو أتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انت مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك أي إشعار لأي فيديو جديد أنا بنفذه. حابة أشوف تطبيقاتكم على الجروب المرفق للقناة، هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن بوكس. أكون سعيدة بقراءة تعليقاتكم أسفل الفيديو، واكتبي لي بتشاهديني من أي بلد. أشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.